الحمد لله الحمد لله ما حدا صاب شيء، لأنه رب العالمين هي إرادته. رب العالمين الشي بيكتب ما حدا يموت، الكاتب له يموت. اخواتي كتب لهم 3 ماتوا، الله يرحمهم وقبل لهم الشهداء. امين. اختي كان معي، قلت لها تعال بركي جنبي، ما بركت، ما ردت على كلامي، لانه رب العالمين كاتب لها تموت، كاتب لها تروح على الجنة، كاتب هيك. اخوي هذيك المرة الشيطانة قالت له ما رح تجي عنا، ما رح تجي عندي، واخوي الحمد لله ما صار شيء. إيه بيت جدي والله ما بعرف. انت ايش صابك؟ ما عاد انفتح هيك كل راسي واسعفوني بالمستشفى. ايه ما متت طيب؟ هي انه رب العالمين رادته. رب العالمين ايش بيكتب؟ اللي بده يموت واللي بده يعيش، هي إرادة الواحد. أحد، الواحد الأحد. ايه الواحد مثلا هيك كافر ما بصلي العشاء والمغرب، ما بصلي، يكفر مثلا. يا لطيف، استغفر الله العظيم، ضل هيك ما عليه إلا الكفر. يا لطيف، اكتب له يموت، فوت على النار. واحد دين مثلا كتب له يموت، وين ليطير؟ على الجنة. ما إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. نحن هون صامدون. يا عيني عليك. صامدون إلى الأبد هون إن شاء الله. حلب إلنا إلنا.